الفكر. وديما رجا، ديما رجا، وديما رجا. الرجا هي الاكسجين، الرجا حياة، الرجاء في القلب. الرجا هي عائلتي، الرجا هي كل شيء بالنسبة ليا، الرجا هي اللي كتفرحنا. وهذا موضوع بالنسبة للمباراة ديال بركان، وخاصني ضروري ندوي على هذا الموضوع هذا، حيت وليت كنشوف باللي الرجاء يا المكتب المسير غيسمح في الفرقة يا غادي يفرضوها على الرجاء هادشي، لانه قانونيا حنا عارفين القانون ديال البرمجة وديال المقابلات. الماتش ديال الرجاء وبركان خاصو يتبرمج نهار السبت. علاش؟ لانه كاينه القانون كيقول لك 48 ساعة الا كنتي في المغرب و73 ساعة الا كنتي لاعب برا المغرب. ف الماتش ديال بركان غادي يكون نهار الاربعاء ياك، وعندهم 72 ساعة قبل، عندهم 72 ساعة قبل الماتش ديالهم الاربعاء الجاية اللي غيكون خارج المغرب. الا لعبتي انت نهار الاربعاء، السبت الاربعاء، علاش غادي ما كاينش شي سبب انه ياجلوا، ما كاينش سبب انه ياجلوا الماتش وما يتلعبش نهار السبت. من الاربعاء للسبت كاينه 48 ساعة، ومن السبت حتى الاربعاء الجاية اللي غيلعبوا فيها الماتش خارج المغرب كاينه 72 ساعة. alors قانونيا خاص الماتش يتلعب نهار السبت. انا كنشوف ان جمهور الرجاء ما مسوقش لهذا الشيء، راه قانونيا خاصهم يلعبوا نهار السبت، راه ما كاينش شي حاجة سميتها اجل. هما دافعين طلب المكتب ديال الرجاء انه حنا نتعاملوا معاهم ونخليوهم بلا ما نلعبوا داك السبت ونخليوهم على خاطرهم لانهم كيمثلوا المغرب. حنا واش عقل علينا شي واحد؟ واش عمرو عقل علينا شي واحد؟ شي واحد ما كيعقل علينا في هذا الموضوع هذا. راه كانوا بغا يديو لينا بطوله على قبل هاد البلانات ديال السوايع جي تلعب. alors القانون هو اهم حاجة ممكن نستندوا عليها في هذا الموضوع. الا مشينا حتى ما لعبناش نهار السبت، راه المدرب قالها، قال لك حنا دابا في احسن حالاتنا، ما يمكنش نبقاو قاعدين كنترينيو وما عارفينش امتى غنلعبوا. alors الا ما لعبناش نهار السبت بالنسبة ليا غادي يكون انبطاح من طرف النادي، لانه القانون في صفك. انا كنقول القانون في صفك. علاش مازال ما تمش الاعلان على الماتش؟ alors دخلنا دابا يا officiellement في السيمانة الجاية، السيمانة 2 3 4 خميس جمعه السبت خاصو يتلعب الماتش. عندهم ماتش نهار الاربعاء، مرحبا، ماتش في بطوله، من وراها خاصهم يلعبوا ماتش هنايا، من وراها خاصهم يلعبوا معانا عاد باش يمشيو لبرا يدبروا راسهم ديك الساعة. هذا هو القانون. الا كانت غدا شي حاجة ضد القانون ما يمكنش انها دار الا بريضه ديال المكتب المسير. فالكره دابا عند المكتب المسير، بالنسبة لنا كجمهور الكره عند المكتب المسير، ما خاصهمش ينباطحوا لهاد العباد، راه ما يمكنش. الا كانوا العلاقات غيخدموا هادشي راه ما خدامش لينا حنا اللي ضايعين. راه المدرب قالها بفمو، وحنا نمشيو مورا الكلام ديال المدرب، هو اللي عارف المجموعة اللي عنده. حنا دابا حاليا في احسن حالاتنا، ما يمكنش اننا نخليو لهم فرصة فانهم يلعبوا على خاطرهم وحنايا نبقاو مأجلين الماتش ونتسناو امتى غنلعبوا. وعلم الله امتى ممكن يتلعب لك هذا الماتش هذا اللي تم التاجيل ديالو، يخشيوه لك في شي فترة ماشي تلهي. وانا كنحمل المسؤولية المكتب المسير حاليا، لانه قانونيا القانون في صفنا. الا كان بغى بنادم يدير plaisir مع شي واحد يفوت الرجاء ويدير معاه plaisir بالرجوله. رجاء فكر وديما رجاء، ديما رجاء، وديما رجاء. الرجاء هي الاكسجين، الرجاء حياة، الرجاء في القلب. الرجاء هي عائلتي، الرجاء هي كل شيء بالنسبة ليا، الرجاء هي اللي كتفرحنا.